اليوم حتى شي واحد ما يبقى يقهرو l'essence ولا المازوت. تبع معايا الفيديو وفهم الفيديو وغتلاحظ الطوموبيل ديالك ولا السيارة ديالك ما غتبقاش تكونسومي المازوت ولا l'essence بزاف. تبع معايا الفيديو. ها الموري ديال المازوت، شوفوا اخوتي شحال مشى من ال plein، شوفوا غير هاد شوية من فاس حتى للرباط. انا قريب ندخل دابا للرباط. اذا ما كونسومات لي الطوموبيل حتى شي حاجة. علاش اخوتي؟ ها انتم شوفوا من فاس وانا جايب 100، fixé السرعة في 100. شوفوا الموري ديال ال ronflage فين كاين، شوف ها هو هذا في الجوج. اذا ملي كيكون الموري في الجوج كتكون الطوموبيل غادية مرتاحة، ما كتكونسومي حتى شي حاجة. صافي، سواء كنتي quatrième ولا troisième ولا deuxième، ديما يكون هذا الموري في الجوج ما تخافش، راه الطوموبيل ما كتكونسوميش، كيكون الموتور غادي مرتاح. فوقاش تولي تكونسومي الطوموبيل؟ ملي كنطلعوا على هاد الجوج. انت شوف اخوتي ملي نطلعوا ل 120 شوفوا كي غتولي تاكل. هذا هو السر اخوتي باش ما تبقاش تاكل لكم الطوموبيل. وبطبيعة الحال اللي عجبو الفيديو وعجباتو المعلومة ما ينساش يخلي لنا شي تعليق زوين في حالو، بارطاجيو الفيديو باش كلشي يستافد وتعم الفائدة، وما تنساوناش من like ديالكم ومتابعة الصفحة باش يوصلكم ديما الجديد الصفحة. تهلاو الاخوان.